مساء الخير عليكم خاوتي وخياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في cuisine دالي. قبل ما نبداو وصفه تاع نهار اليوم نصلوا كامل على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ونبداو على بركة الله الوصفة تاعنا اليوم مع بعض. الوصفة تاعنا اليوم هي عبارة عن حلوة تاع سنيوه، تجي ساهله ماهله، ما فيهاش مقادير بزاف. واش نسحقوا فيها؟ عندنا نص كاس تاع sucre glace، نص كاس تاع الزيت، نص كاس تاع مايزينا، نص كاس تاع كاوكاو محمص ومرحي، زوج مغارف كبار تاع كاكاو، زوج حبات تاع بيض، كيس خميره كيميائية اللي هو 10 غرام، وقريصه تاع الملح. كيما راكم تشوفوا هنايا في un récipient درت زوج حبيبات تاع البيض ودرت نص كاس تاع sucre glace وقريصه تاع الملح، وقعدت نضرب فيهم. بعد اللي ضربتهم شوية حتى دابا داك السكر، هنا نضيف هذاك النص كاس تاع الزيت، هنا نحطو en filet غير بشوية بشوية حتى ندخلو كامل مع البيض. من بعد نروح نضيف نص كاس تاع كاوكاو. كما راكم تشوفوا هنا عندي زوج مغارف تاع كاكاو يكونوا كبار. هنا بالنسبة للكاكاو يا البنات تستعملوا النوعية الجيدة، يعني هنا نستعمل تانيا الكاكاو البني، ولكن هذيك تاني اللي تكون فيه ريحه شابه، اللي كي تشميه ولا كي تذوقيه تستبني كانك راكي تاكلي في شوكولا. هذاك الكاكاو اللي تشروه، parce que كاين انواع بزاف، ولكن كاين انواع تاع كاكاو اللي يكونوا ملاح. هنا بالنسبة للكاكاو كما قلت لكم زوج مغارف كبار، ضفت له نص كاس تاع مايزينا ودرت له لهنا l'extrait تاع la vanille. من بعد نخلط كلش مع بعض كما راكم تشوفوا، ومن بعد هنا نبدا نضيف الفرينة. الفرينة عينك هي ميزانك نضيفو، ولكن نسحقوا العجينة تاعنا تكون شوية تتلاصق. هنا ما ننساوش الكيس تاع خميره كيميائية اللي هو 10 غرام. كما قلت لكم على الفرينة يا البنات، هنايا عينكم هي ميزانكم، ولكن حنا نسحقوا العجينة ما تكونش يابسة وتكون شوية تلصق في اليد، parce que علاه راح نديروها في السنيوه هكذا باش نقدروا نمشوها. صدقوني يا البنات هذا الكاطو يجي بزاف بنين، وزيد بالزيادة في سنيوه ويخرج لكم كمية لاباس بها، هكذا يكفي كاع العائلة تاعكم مع العشية par exemple مع الصباح يشربوا به قهوة حليب، يجي ما شاء الله. كما راكم تشوفوا، شوفوا العجينة تاعي كيفاش خليتها طرية ومازالت تلصق في اليد. هنا في السنيوه نروح ندهنها كامل بالزيت ونشد هذيك العجينة تاعي ونفرشها كامل في السنيوه. كما راكم تشوفوا هنا راني نفرش فيها في السنيوه. قلت لكم استعين بال colle-pâte هكذايا باش نسقموا الوجه تاعها من الفوق وما يقعدوش les traces هذوما تاع الصبعتين. انا نسقمها كامل بيدي الضربة الاولى ومن بعد نعاود نسقمها. كما قلت لكم هنا تستعملوا ال colle-pâte كما راكم تشوفوا باش يقعد السطح تاعها املس وتبان شابه. هنا انا راني سخنت ال four تاعي على 180 درجه، ندخلها طيب حوالي واحد ربع ساعة وهنا تكون معايا واجدة. بالنسبة للتجميل تاعها انا عندي هنايا 100 غرام تاع شوكولا، كما راكم تشوفوا طابليطه واحدة تاع شوكولا، ندوبها في un bain-marie ونزيد لها حوالي واحد المغرفه تاع زيت كبيرة ونطلي بها كامل السطح تاع الكاطو تاعي كما راكم تشوفوا فيها يا البنات. راكم تشوفوا باللي راهي سهلة ما فيهاش مقادير بزاف والبنه تاعها ما نقول لكمش. هنا بعد نسقم كامل الشوكولا من الفوق، هنا نروح نزينها. انا نقسم سنيوه تاعي هنا على زوج. هنا ما قلت لكمش يا البنات بلي انا السنيوه اللي استعملتها فيها 24 على 30، هكذا باش تكون عندكم المقادير مضبوطة حتى مع السنيوه. هنا كما راكم تشوفوا قلت لكم انا بعد اللي سقمت كاع هذيك الشوكولا نروح نقسمها en deux، نص نزين نص نروح نزينو بالكاوكاو اللي قلت لكم كنت حمصتو ورحيتو، والنص الثاني نخليه هكذاك simple نروح نزينو غير بالشوكولا كما راكم تشوفوا. هنا نروح نقسمها، هنا قسمت السنيوه تاعي كما راكم تشوفوا قسمتها على زوج ومن بعد بديت نقسم فيها des morceaux صغار كما راكم تشوفوا. هنا انا درتهم des petits carreaux، نتوما ديروا كما حبيتو، تحبوا ديروا مقروطات، تحبوا ديروا الشيء اللي حبيتوه. هنا كما راكم تشوفوا يا البنات الكاطو تاعنا كشتو اقتصادي ما فيش مكونات بزاف وساهل وتخدموه ليه ليه ويجي ما شاء الله، صدقوني غير يجي بزاف بنين. هنا بعد اللي نقسم كامل الكاطو تاعي هكذا انا نروح نزينو. هذه اللي درت لها الكاوكاو من الفوق نخليها هكذا simple ما نزيد لها حتى حاجة. اما بالنسبة هذيك اللي درت لها الشوكولا من الفوق، حيت واحد المغرفه كبيرة تاع شوكولا درتها في une poche كما راكم تشوفوا، ودرت لها تقبه صغيرة، وهنا راني ندير لها تزيين خفيف كما راكم تشوفوا باش ما تخرجش كيما اختها. من بعد واش نروح ندير لها، عندي هنايا شوية تاع معجون نروح ندير لها كاع المعجون في les côtés ونزيد نزينها بالكاوكاو. هكذا باش ندير لها تزيين واحد اخر مختلف على هذاك النص اللي درتو غير بالكاوكاو. وهكذا نتحصلوا على حلوة تكون بنينه اقتصادية وزيد بزيادة كاينه في كل بيت. وزوج انواع كما راكم تشوفوا، هي حلوة وحده خليت درناها بالكاوكاو، وحده درناها بالشوكولا وزيناها بشوية كاوكاو وجاتنا ما شاء الله. هاي حبيباتي الكاطو تاعنا بعد اللي كملناها، راكم تشوفوا هذه اللي درنا لها شوكولا في الجناب ودرنا لها غير خطوط تاع شوكولا من الفوق، وهذه اللي درنا لها الكاوكاو كامل وخليناها simple. جات ما شاء الله خفيفة طرية بنينه بنينه بنينه. انا نقسم معكم حبيبه تشوفوها كيفاش جات، شوفوا شحال جات طرية. والمذاق تاع الكاكاو، علاش قلت لكم اختاروا النوعية تاع الكاكاو تكون بنينه، الكاكاو اللي درناه لها زاد لها بنه. وبهذا حبيباتي اللي عجبت وصفه تاع نهار اليوم ما يبخلش على قناتي باشتراك ويفعل الجرس باش يلحقوا دائما جديد من عندي. وبهذا ما بقى لي غير نقول لكم باي باي.